كل عام وانت بخير. وانت بخير، اهلا وسهلا. بمناسبة العيد اكيد وصلك كثير مسجات، صح؟ شو اكثر message بتوصلك دائما؟ كل عام وانت بخير، كل سنة وانت طيب، من الحكي هذا. بمناسبة العيد اكيد وصلك كثير مسجات تهنئة على الموبايل. مزبوط. طلع لنا موبايلك، اقرأ لنا message من المسجات اللي وصلتك. ولا يهمك، بس بدك تتحملني شوي لانه كل عام وانت بخير، يعني الكل هو متعود يبعتها. طب اقرأ لنا رسالة من هالرسائل الغريبة اللي بتوصل بالعيد. رسالة مصيبة، أنا بمسح أول بأول، فش يعني. فش ولا وحدة؟ ولا لسه ولا حد عيد علي، طفرانين الناس. بمناسبة عيد الأضحى 3 أيام مجانا لأجمل صور والتهاني، وفي غيرها كمان. بدنا تهنئة بمناسبة العيد، مش أوفرات بمناسبة العيد. كل عام وانت بخير. وانت بخير بسلامة. أكيد مناسبة العيد وصلك كثير مسجات غريبة. والله لسه يعني على وشك. ولا message وصلك؟ موصل كثير الخروف والذبح والشغلات هاي. طب اقرأ لنا هيك message غريب من هالمسجات اللي عندك، عادي طول موبايلك واقرأ لنا. رفع مبرور وسعر مرفوع وعوضنا على الله. نسور معالي نسور. أول message وصلني إنه لا اقرأها، اقرأها من الموبايل. إنه أول بوسة للذكرى وثاني بوسة لبكرة، أما هالبوسة للعيد اللي بعد بكرة. أكيد بمناسبة العيد وصلك كمشة مسجات غريبة. لا والله ما وصلني ولا شيء، ولا معايدة ولا أي شيء. أبداً؟ أبداً. طب شو بتحب تحكي بمناسبة العيد؟ كل عام وانتم بخير لكل حدا. العيد قرب يا أحلى طير، وإلك تهنئة قبل الغير، وكل لحظة وانت بألف خير. يعني هي صورة هاي، بس مش عارف كيف بدها تبين. أول يوم العيد مشاوي، وثاني يوم العيد يا دوب العظم، يا دوب خفيف مشاوي، وثالث يوم العيد العظم، ورابع يوم العيد بيضة مقلية. رنيت عليك والخط فصل، وارسلت لك رسالة وما رضيت تصل، وبعثت لك missed call وقال الجهاز فشل، فسألت عن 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 ايش؟ طيب ماشي. عن اللي حصل، قالوا احنا حدودنا الارض وانت انت ضارب على القمر. كل عام وانت بخير من قلب كل البشر. من بين ما في ولا رسالة. ما في، ما بخليش شيء، انا بمسح على طول. طب مش متذكر وحدة؟ لا. ابدا؟ ابدا. شو بتحب تحكي عشان العيد؟ كل عام وانتم بخير، واتمنى السعادة للكل. اجاك اكيد مسجات معايدة عشان العيد. طبعا اجاني على التلفون. هاي اجاني بكل شموخ المعزة، بكل صفات المحبة، بكل أوسمة التقدير، بكل سمات الاحترام، بكل أوجه الأخوة، أهنيك بقدوم العيد وكل عام وانتم بخير. من الأردن نبع الوئام، ومن عجلون كل الاحترام، ومن عشيرة آل الشمالية دار الكرام، ومني شخصيا أحلى سلام. أهنئكم بقرب العيد، كل عام وانتم بخير. حلوة، هات لك كمان وحدة. من قلبي السلام، ومن محمد، مو اسمه محمد صار، أحلى وأجمل وأرق كلام، ومن عائلة أبو حميد دار الكرام، ومني أنا محمد أبو حميد أحلى سلام. عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير.